ما تقولوليش نتوما من النوع اللي تستناو وقتاش تخرجوا باش تاكلوهم برا. نحي عليك الغبينه، اسهل كبه راح نمدها لك بلا ماشينه، بفتيته لحم مرحي وكويس برغل. بزاف نصائح وحيل باش تنجحوا فيهم، ولا وحده ما راح تحلكم في الزيت. راح ناخذ عبار تاع البرغل نرحيه في رحيوه تاع القهوة. السر الاول لازم يكون رقيق بزاف، نزيد له عبار تاع الماء يكون سخون ونخليه 15 دقيقة يتنفخ. درك ندوزنو بالبصل مسكرفج، نتبل بالملح، فلفل كحل، كمون والهيل، غرفة صغيرة تاع نشا وحبه بطاطا تكون طايبه في الماء. نعجنو مليح ونردو للروبو، لازم تحصل على العجينة. الحشو اسهل ما يكون، دبلت بصله مقطعه في شوية زيت، زدت لها la viande hachée، تبلت بالملح وسبعة بهارات. تشكيلهم بزاف سهل. بعد ما ندهن يدي بالزيت باش نعاون روحي، ناخذ شوية من العجينة نشكرها كره ونحفر حفره باش نعمر ب la farce اللي لازم تكون باردة. نغلق ونمد لها الشكل البيضاوي، نرقق لها الطرف ونحي هذاك الزايد. تقدروا تخدموا كمية كبيرة وتكونجليوهم وتجبدوا وقت ما تحبوا وتطيبوهم. طيابهم سهل، بصح لازم زيت تكون سخونة ويتغطسوا وما تحركوهمش، ما تمسوهمش، ياخذوا لكم اللون البني. انا نطيبوهم ما ياكلوا بالسيف، لا قدرت نخليها 4 حبيبات بنه واعرة. جربوهم وسجلوهم لرمضان تنوعوا بهم. سلام.